السلام عليكم. ويلكم في الفلوج الخامس. اسمعوا، ترى عندي اختبار الاسبوع الجاي، في احتمال الاسبوع الجاي ما انزل من دحين. انا اقول لكم صباح الخير. وجه مفقع يوم الجمعة، كلاسات الصباح يعني تعب وارهاق. حاليا وصلنا عند الجامعة وعندي كلاس حصة ميكانيكس. اهم شيء اوريكم باقي اليوم كيف يمشي. السلام عليكم، كيف حالكم اجمعين؟ ان شاء الله بخير وتمام والامور كلها زينه. شايفين هذا المسجد اللي ورايا اللي صورت لكم اياه قبل شويه وريتكم لقطات منه؟ هذا المسجد هو المسجد اللي احنا نصلي فيه صلاه الجمعه كل مره كل اسبوع. طبعا حاليا وقت مغرب، فالاجواء عندنا شوفوا كيف، يدوب مطار والامور رطبة وزينة. شوف الأرض، شوف كيف الأرض. لا الأمور كلها بخير. أهم حاجة دحين وقت المغرب. إيش رأيكم تشوفوا وقت صلاة الجمعة؟ تمام؟ لو تمام قدام يلا. والله عجيب، عندهم ثلاجات لبيع المشاريب باردة حارة وإلى آخره، والدخل هذا ينضاف على دخل المسجد بحيث انه تصير فواتير، تصير عوائز للمسجد. شايفين المنظر هذا اللي كنتوا تشوفوه قبل شوية؟ منظر الازدحام، منظر الناس خارجين من المسجد والربكة والاشياء دي كلها، هذه تحصل في كل جمعة في المسجد ده. المسجد ده اسمه السلام سراو، وهنا في ماليزيا المساجد ما يسموها موسك، ما يسموها مسجد، ما يسموها الاسامي هذه. طبعا غير المساجد الكبيرة زي المسجد الوطني الماليزي، مسجد جامك. هذه الاماكن يسموها مسجد او يستعملوا فريز مسجد. اما المصلى اللي تشوفه في المول، اللي تشوفه في الاسواق، اللي تشوفه في المطاعم، اللي تشوفه في اي مجمع يسموه سراو، يستعملوا كلمة سراو. اهم حاجة اللقطة هذه اللي قاعدين تشوفوها انا صورتها قبل الاختبار باسبوع، لانه في الفترة ديك انا عارف نفسي حيكون عندي ضغط، حكون متوتر، حكون عندي كذا شغلة في بالي، كيف انجز المهام الاساسية اللي عندي اول وكيف اتخطى هذا الشيء. وطبعا في الفترة هذه فترة الثلاثة اسابيع اللي انا انقطعت فيها منكم وما ارسلت، حنمر على تجربتين تعليمية. التجربة الاولى اللي هي تجربة المخرطة، والتجربة الثانية لما دحين ما سويناها لكن حنعملها، بس طبعا حوريكم التجربة كيف عدت وكيف كانت. They are one of the main experiments that you will face so that you can become a mechanical engineer. الأولى طبعا اسمها turning، الثانية اسمها welding.
تريننج هذه انك تكون عندك حديدة وانك تدخلها في آلة المخرطة، وهذا طبعا تدور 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 تدور، والحديدة تكون موجودة، من حيث انه الحديدة تتشكل على حسب الرغبة اللي انت تبغاها. زي مثلا عندك بالدايمتر محدد، عندك راديوس محدد تعمله شكل في بالك تسويه الى اخره زي ما تبغى. حوريكم مقاطع من التجربة هذه، وطبعا حوريكم مقاطع من التجربة الثانية اللي لسه ما عملناها، حنعملها ان شاء الله. تجربة الويلدينج. الويلدينج ايش هي؟ هي الحدادة، من حيث انه حيكون عندك اعتقد حتكون عندنا حديدتين ولا سامبل ولا شيء حيكون عندنا، ولازم نستعمل الحدادة في الموضوع هذا. صراحة التجربة الأولى مرت على خير وكانت ممتعة جدا، والتجربة الثانية برضو ححط لكم مقطعها. أهم حاجة لا أطول عليكم وخليكم مع مقطع حق التجربة الأولى والتجربة الثانية. Go. لازم قبل لا تبدأ تستعمل آلة المخرطة أو أي آلة إنك تصمم الشيء اللي تبغى تسويه أول ببرنامج الأوتوكاد. كذا أنت حتحصل على measurements اللي تحتاجها في تصنيع المجسم اللي تبغاه. فعندنا هنا المجسم هذا الشكل اللي بنسويه، فنوريكم كيف حيكون بعد تصميم الأوتوكاد. وكذا حنكون انتهينا من عمل المجسم اللي نبغى نسويه بالأوتوكاد، وهذا الرسم اللي لازم يكون عليه. باقي امشي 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 تركتي. لا لا باقي امشي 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 بعد الثاني ده باقي امشي سلولي
شايفين التجربتين هذه اللي مرينا فيها، اللي وريتكم اياها قبل شوية، هذه التجربتين من التجارب البدائية، من التجارب الأساسية في تخصص ميكانيكال انجينيرينج. هذه التجربتين تعتبر أساسية لأنها كلها على بعضها عبارة عن تلحيم، عبارة عن خراطة. وطبعا في التخصص هذا الأشياء هذه مليانة، مرة مليانة. فلازم الواحد يكون حريص جدا في التعامل مع الأشياء دي ومع الآلات هذه ومع الآلات اللي حتيجي ومع خلنا نقول كل الآلات عامة، لأنه أي تكة بسيطة أو أي غلطة بسيطة حيكون لها أضرار زي هذه. and that's it. هذا هو المقطع لهذا الأسبوع. أتمنى يكون نال إعجابكم، وأشوفكم إن شاء الله في المقطع الخامس، أشوفكم إن شاء الله في المقطع السادس عفوا، والسلام عليكم.